الفائدة الثانية من فوائد الملوخية هي أنها تعد بمثابة علاج طبيعي للسعال والتهابات الحلق. لطالما عرفت الملوخية في العصور القديمة كعلاج عشبي فعال لنزلات البرد والسعال والربو، ووفقا للعديد من الأبحاث العلمية فإن أوراق وأزهار الملوخية تتمتع بخصائص قوية مضادة للالتهابات، وبالتالي فإنها تعمل على التقليل والحد من التهابات الحلق الناجمة عن نزلات البرد. بالإضافة لذلك تحتوي الملوخية أيضا على مواد صمغية لزجة تعمل على تغطية الأنسجة الملتهبة وتشكل طبقة واقية تسمح لتلك الأنسجة بالتعافي السريع. كما أن الملوخية تعمل كذلك وبكفاءة في علاج التهابات وتقرحات الفم، وتعمل كذلك على تسهيل خروج البلغم عندما تكون مصاب بالسعال الشديد المصحوب بالبلغم. في هذه الحالة تعمل الملوخية بمثابة المضاد الحيوي الطبيعي الذي يساعد في تهدئة الحلق وإخراج تلك الأوساخ وذلك البلغم من حلقك.